اشكركم حبايب، رجعنا معكم محمود. حبايب عذرا عن التأخير. حبايب نزلت وياكم جيم جديد بلعبة جديدة اسمه ماني كرافت. حبايب وصلنا حبايب لهاي المنطقة. هاي منطقتي حبايب. هاي المنطقة حبايب بنيت طولت بيها حبايب اسبوع كامل. حبايب اللي ما يصدق لا يصدق، وان شاء الله حبايب نكملها. ايه حبايب، هاي البيت حبايب، بس خلني ننام ونقوم من النوم ونرجع لكم. اوكي حبايب. ايه حبايب، وانا جيت اطلعكم على المزرعة مالي والبحر. انا جيت اطلعكم على هاي المذبح حبايب. ايه المذبح حبايب، هم بي حيوانات حبايب وهم بي صيد حبايب. تكسر حبايب 4 من هذولا، 4 تكسرهم وتجيب لك اياه. هذا حبايب اذا تعرفوها ما تعرفوها، بس لا تنسون المشتركين حبايب. هذا حبايب بس اعطي لكم هذا حبايب، لا تنسوا هذا هو اللي يصيد اسماك، او يعزتوه فجأة اللي يطلع لكم اسماك اذا تعرفون او لا. راح نرجع حبايب، بس نرجع وراح اعلمكم حبايب، راح اعلمكم هالطريقة، وراح نسوي حفرة لحد هناك بعيد حبايب. نعلمكم هالطريقة ونعلمكم كيف راح تصفون المي مثل هذا المي حبايب صفينا، وراح اعلمكم شلون نصفوها حبايب. يلا حبايب هذا نسد الحفرة ونروح هناك نصل ونجيكم. اوكي حبايب. رجعناكم حبايب. ايه حبايب رجعناكم. تسوون حفرة حبايب، اي حفرة حبايب اللي يعجبكم حبايب. مثلا حبايب 10 تسوون، 3 حبايب، 4 5 6 7 8 9 10 حبايب. وتقصون من هذا حبايب 3، 1 2 حبايب، لو 3. نحن 3 عمود، نحن عندنا هذا حبايب يضوجنا. ايه حبايب 3 تسوون حبايب. اذا انت تجي ما تسوون سووا حبايب، بس لا خلون النقرة يصير بعيد حبايب. خلينا نرجع حبايب على منطقة مالنا. يلا حبايب 3، بس انا يمي ما اعرف محدد ما محدد، بس يومكم سووا 3 حبايب. اوكي حبايب. من هنا تسوون 5، 1 2 3 4 5 كيف يا حبايب سووا 10، 1 2 3 4 5 صار بدأ 10 حبايب. من هنا تسحبوا حبايب. يلا حبايب نكمل المربع واجيكم. اوكي حبايب، كملنا المربع حبايب. تجون شنو حبايب؟ قلنا نفس هذا حبايب. شنو هذولا؟ حبايب 3 قلنا لكم حبايب. لو 2 اللي يعجبكم انتو حبايب. شوفوا الاسود حبايب، لو يمكم ماكو اسود او ماكو، بس وصلوها وتكملوها وتعالوا يمي حبايب. انا راح اوصلها حبايب اكملها واجيكم. اوكي حبايب. رجعنا معكم حبايب. يا حبايب يا اسود قلنا لكم حبايب. يا هذا الاسود هم تكسروها، تجون تحطون وياها هذا المربع حبايب. بس اشيل لكم هذا المربع حتى تغلطون بيها، يمكن تغلطون بيها المربع حبايب. لا تسوى هذا المربع هو يساعدكم لرؤية الحيوانات البحرية. نرجع حبايب نروح نرتبوا حبايب. نرتبوا حبايب. رتبناه. اول ما نرتبوا حبايب نرجع لكم. يلا حبايب رتبوا نرجع لكم وأعلمكم كيف راح تحطون الماي والاشياء الباقية حبايب. اوكي يلا كملوا نرجع. ايه حبايب رجعناكم حبايب. طلعت ما تكفي، لازم نعليها مطلق حبايب. راح نعليها حبايب قدامكم حتى تعرفون كيف تعلوها. ما تعرفون كيف تعلوها، بس ديباك ما تغلطون هذا الشبابيك. يا الشباك بس تحتاجوها ان هذا رؤية الحيوان الاسماك والبندقية. تعرف شو ذاك اسمه ذاك الحيوان، بس انا الاسماك ما اعرف شلون اطلع حبايب. اذا تعرفون مثل شوي على اليوتيوب بدي اشوفه منكم، تعلم منكم بس ويا انتو تنشروه. قولوا حمودي هيجي تنشر هذا الفيديو حتى انا اتعلم منكم حبايب، واعطيكم لايك ومشتركات ودق الجرس حبايب. لا تنسون
تدقون الجرس والاشتراكات حبايب، اي توصلون 100 مشترك ان شاء الله توصلوها، بس شجعوني حبايب حتى اعبر عمي انه هو يوصل 200. ايه حبايب كملنا. حبايب راح نرجع نترس الماي. نترس الماي حبايب ان شاء الله يكفي، اعتقد يكفي حبايب. ايش يا حبايب ما تكفي لا حبايب. نرجع نكسر نجيكم حبايب. غلطت انا بالكلام، واللي يسمع لا يرجع يكسرها، يعني لا يعملها هاي الثانية. يلا حبايب نرجع حبايب كملنا الكسر، بس المطر تزخ. يلا حبايب راح نكملها. نجي نجيب هذا البحر حبايب، هذا البحر الأحمر الأزرق، نجيبه حبايب اللي ما تعرفونه هو هذا. نجي نجيبه حبايب نطخه حبايب. نجي وين نخلي حبايب على الثاني، هي الثاني حبايب. عمود الفوق قاعد نخلي بيها الشبابيك هيك حبايب. يلا حبايب نكمل هذا نجيلكم. يلا حبايب تحطوا عن الماء، المود لا بيضوجكم. اوكي حبايب لأن شي ايه حبايب نجيب وياكم هذا تحتاجوه. عم تدخلون فوقات مي، عم تصير المي عدل. غلط صارت غلط. نجي نسوي هيجي كنا هذا حبايب. تجون عاب هنا حبايب، تجون تخلون واحد هنا تعملون هيك. هنا غلط ما صارت عدلة. تجيبون هذا حبايب لا تنسوها يا الزفارة. عم تشيلون المي معاكم. اوكي حبايب ذكرنا شي حبايب، حطون هذا تذبون فوقها مي حبايب وترجعون تكسروها. عم تصير مناسبة حبايب، مناسبة كثير. تحتاجون تكون هذا الشيء. اي واحد تجيبون عادي حبايب، اي واحد تجيبون عادي. بس هذا نصفي المي نسويها صافي سوية ونخلص السالفة. نجي نكسر دول اثنين حتى تصير الماي صافية. تصير الماي صافية حبايب. لحد الآن الماي ما صارت صافية، لازم تصير الماي صافية حبايب. وإن شاء الله نكمل. يلا حبايب كملوا وجيلكم ما تطلع هيدا. شوفوا كيف تعملوها هيك حتى لا تتأخرون عن السالفة، تقول ما علمنا. يلا أعمل قدامكم ولا تقول عملنا وعشرين حبايب. بس يلا أعمل قدامكم وإن شاء الله نكملها بسهولة. يعني بعض الحبايب من عندهم بيشير، بعضهم من عندهم دا يصير ما أعرف ليش، يعني هو عنده مي زايد أعتقد حبايب. اوكي حبايب لا تنسون هذا الشيء اللي دا أعمله قدامكم حبايب. إذا نسيتوها تقعون بورطان انتو تقوموا تغلطون باشكال الالوان. لا تنسون هالحركة. عمود لا ينسي، عمود تعملون ايش ما تريدون انتو. يلا حبايب تعلمتوا الحركة. راح اطلع اكمل هذا الشي واجيكم. اوكي حبايب. اوكي حبايب كملنا. راح نرجع نطلع الحيوان اللي نريده. يا حيوان حبايب يا حيوان. يلا معكم حبايب هذا الحيوان حبايب. هالحيوان ما عندي غير الحيوان. الحيوان تيجي ما تخلون خلون. انا خليت 3 4 5 6 7 8 9 10 حبايب. خليت اللي هم يفترون ايش ما يسوون. ولا تنسون الشيء الاخير. تجوني هنا حبايب قبل لا شي حبايب ثواني. نجي حبايب بين الزجاج. ننسى الزجاج. يا زجاج حبايب تنزلون تخلون الزجاج حبايب. بس دي بالكم تعرفون شي مفتوح بس تصيرون تخلون الشي محتاجينه حبايب. بس تصيرون تفتحون تخلون شي عمود تصيرون. لا تنسون هذاك المصيد لا تنسون حبايب. هذا اطلعوا لكم اللي ما يعرف راح يعرف حبايب.
بس زي اللي ببالكم اكو هذا المانيكرافت، اكو شي مبي حلوة، اكو شي في هذا العاب بيانو، واكو شي كل حروب. انتو نازل انتو واصدقائك نازلين 10 حبايب، ايش ما تريدون تلعبون بيها لعب. بس شنو حبايب مثلا تبدأ اللعب تسوون كله وحاش نزلتك مثال حاش نزلت هذا تشوفوه حبايب، فيديو رقم كاميرا يعني حبايب. شوف كان مثل احسن من بوبجي موبايل حبايب. بس انا نزلت من اول الخوذة حبايب، واللي يصادقني حبايب اسمي ام حلو ام. خلينا نكتب هذا حبايب. والى اللقاء، كملنا الفيديو حبايب. لا تنسون الاشتراك حبايب والاعجاب ودق الجرس، وازعل منكم اذا ما وصلت 100 مشترك، واريدكم توصلوها الى 100 مشترك يا حبايب. مع السلامة الى المرة الجاية، نروح بالبوبجي الاصلي حبايب، وننزل وياكم جيم بدون ما نستخدم دمنا حبايب. ان شاء الله ننزله ونلعب وياكم هالجيم يا حبايب. ومع اللقاء، الى اللقاء.